اذا هلا لما ببدا بعمل firing لهذا ال system، خليني ارسم هذول ال waveforms اللي فوق عشان نشوفهم بشكل واضح. اذا احنا قلنا تقريبا راح يطلع معي، المفروض ال output يطلع معي راح يكون 1 بجذر الثلاثة تقريبا، هذا 1 وهذا تقريبا هون جذر الثلاثة، فراح يكون عندي ال peaks تبعت ال line voltage زي ما احنا اتفقنا انها line voltage من هون راح تكون هون بالمنطقة هاي، وبعدين عندي راح اشوف ال peak تبع هذه راح تكون عندي 30 درجه قبل هاي، اذا هاي راح تكون V او هذه R minus S، 1 2 3 راح تكون عندي تقريبا هون 1 2 3 1 2 3 4 1 2 3 1 2 3، وعندي بعدين هون 1 2 3 راح تيجي هون هاي. متذكرين شايفين R minus S؟ بالنسبة ل R it leads R by لا R by 30 degrees، بس هي 60 درجة من نقطة ال firing اللي موجودة. وعندي هلا هذه هون هيك، بعدين عندي قبل R minus T هلا راح يكون عندي هذا الشكل الموجود هون. هلا عندي النقطة هاي هعمل switching on، وهاي راح تكون عندي 1 2. كم درجة كل واحدة من ال pulses قلنا؟ 60. إذا راح تكون عندي هي 60، واللي بعدها مين اللي بيجي بعد R minus S؟ أظن بيجي بعدها R minus T، وبعدين بيجي معي S minus T، تمام، وبعدين بيجي S minus R، وبعدين T minus R، وبعدين T minus S، وبرجع مرة ثانية هون هلا R minus S. هاي ال six pulses، وهذا اللي كنت راح احصل عليه لو كانت هاي uncontrolled rectifier. ولاحظوا هي ابكر نقطة ممكن اعملها firing، اذا كانت ال firing angle zero zero بالنسبة لهي النقطة هذا راح يطلع معي، مضبوط؟ خليني امحي هدول، وهذا ال peak تبعته قلنا ايش علاقتها ب V max؟ راح تكون جذر الثلاثة V max، اذا هاي النقطة راح تكون جذر الثلاثة V max، V max هي ال maximum تبع ال phase voltage، يعني V max is the peak of the phase voltage. ف V max جذر الثلاثة هي ال peak تبع ال line voltage من هون. إذا عندي هلا هون راح يصير عندي هلا هذا الشكل. هلا خلينا نشوف لو أنا أخرت شغل R. R بالأصل كان راح يشتغل بطبيعته، لو هذا كان uncontrolled كان راح يشتغل R بطبيعته أصلا إنه صار بال most positive، بس أنا أخرته شوي، شو عملت؟ بدل ما أخليه يشتغل هون مثلا خليته يشتغل عند النقطة هاي. ونفس الشيء عملت في مين؟ أخرنا هون، هلا عندي تأخر عندي R R minus S، وهلا هون أخرت كمان ب 30 درجة، يعني هاي نفترض هون عندي هاي عملتها هون 30 درجة، وأخرت كمان اللي بده يشتغل هون، هلا هذا رح يضل R minus S، وما شغلت ال T، مش ال T اللي رح يجي بعده؟ ما عملت firing لل T، إذا ما عملت firing لل T ما رح يطلع عندي R minus T، رح يضل ال most negative مين؟ S. S. فأخرت هون فصار عندي هذا رح ينزل لهون. بعدين بعد 30 درجة شو عملت؟ شغلت مين؟ ال T negative. ونفس الشيء هون أخرت ال S فضل R the most positive لحد هون. بعدين كمان أخرت هون ال R ال negative، ضل T هو the most negative. شو صار عندي الشكل هاي؟ قديش ال firing angle هون؟ 30 بالنسبة لمين؟ بالنسبة للنقطة هاي اللي هي صارت 60 بالنسبة لهي النقطة و90 بالنسبة لهاي. هي 60 بالنسبة لل zero. 60 بالنسبة لل zero. 60 بالنسبة لل zero تبع R، هو zero تبع مين؟ تبع R. تبع R، ال zero تبع R هاي 60 بالنسبة لل zero او 30 بالنسبة لل minimum angle اللي انا بقدر اعملها fire. اذا لو احنا حطينا هذا ال block، بس بدي احطه ك block diagram، هذا اسمه 6 pulse synchronized generator او synchronized. ايش يعني كلمة synchronized؟ To synchronize نعمل timing متزامن. اذا هذا لازم يراقب، لازم يراقب R minus S و S minus T و T minus R. هدول ايش ال voltages؟ R minus S ايش اسمهم؟ Line voltages. راح ادخل له هذا، انا بحكي عن هذا موجود في ال sim power systems، راح نشوفه بعدين. هذا اسمه synchronized 6 pulse generator. كم pulse لازم يطلع منه؟ 6. 1 2 3 4 5 6، وهدول راح يروحوا على مين؟ راح يروح على 1 2 3 4 على ال SCRs المختلفة الموجودة هون. هلا راح ادخل له انا هون الفا. لاحظوا انه الفا اذا كانها بالنسبة ل R minus S ايش راح ينضاف لها؟ لاحظوا الفا بالنسبة ل R minus S قديش الزاوية هاي؟ اذا لا بالنسبة لهذه من هون 60. اذا ال minimum angle راح تكون 60، راح تدخل عندي 60 هون وراح اجمعهم وراح ادخلها. اذا الفا قيمتها راح تكون، ما بقدر انا اعمل firing اقل من النقطة هاي، حتى امنعها تنزل على النقطة هاي، هي ال firing angle اللي بتدخل هون، ايش اعطيتها minimum؟ 60. 60 بالنسبة لمين؟ بالنسبة ل R minus S. فهذا كانه صار ال controller اللي هو بعطيني ال pulses. فاذا اعطيته alpha zero قديش صار ال firing angle بالنسبة ل zero crossing تبع R minus S؟ 60. 60 يعني وين؟ يعني هون. فراح يطلع معي 1 2 3 4. اخرته بمقدار 30، شو تاخر؟ مقدار 30 عن هاي النقطة، بس قديش عن هاي النقطة؟ 90. فلما رحت حطيت هون هاي 30 صارت هاي قديش؟ 90. 90 بالنسبة لمين؟ بالنسبة ل R minus S. اذا هون راح يتاخر 90 عن R minus S او 30 عن النقطة هاي، وراح يصير عندي هون، هلا انا اخرته هو 30 بس اخرت الاخرين 30. واضح؟ انا ما اخرته هو لحاله، كل الستة راح يتاخروا مقدار 30، فاخرت هذا 30 وهذا 30 وهذا 30، فصار هذا ضل the most positive، R ضل most positive، فضل R شغال مضبوط. هون مين كان the most negative؟ T. انا اخرت S، اخرت S هون ما اشتغلت، فظلت عندي هاي كمان 30 درجة، فصار عندي 60 60 60 60 60. شو اللي نزل هلا؟ ايش اللي اختلف عندي الان بال firing angle هاي؟ ال average voltage. يعني هون هلا راح يطلع معي average voltage، ال average voltage في علاقة ما بين ال average voltage هو function of ايش؟ of alpha. مضبوط؟ لما بغير الفا مش بتغير ال average voltage؟ راح نطلع العلاقة بالفيديو القادم، راح نطلع العلاقة ما بين.